بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين، ثم السلام عليكم أيها الأخوة الكرام ورحمة الله وبركاته. نتابع فيما يلي حلقات من كتاب استراتيجية الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم في الدعوة للإسلام، السيرة النبوية في ضوء القرآن الكريم، وهذه هي الحلقة 23. الجزء الثاني، الباب الأول، المدخل: كيف أصبح محمد صلى الله عليه وآله نبيا، وما هي طبيعة الوحي النازل إليه. وهذا هو القسم الثاني من هذا المبحث. وقد نقلنا في الجزء الأول صور الوحي المختلفة النازلة إلى الأنبياء السابقين المذكورة في التوراة والتلمود والإنجيل والقرآن. وقد رأينا أن بعضها كان عبارة عن رؤية في المنام، وبعضها كان عبارة عن إلهام خفي، وبعضها كان مكالمة من قبل الملائكة، وبعضها كان كلاما مباشرا من قبل الله تعالى للنبي. فكيف كانت طبيعة الوحي النازل إلى النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ هل كانت وحيا خفيا، أو رؤيا في المنام، أو إلهاما، أو مشافهة من قبل الملك جبرائيل، أو كلاما مباشرا من الله تعالى؟ تحدثنا في القسم الأول عن مراحل النبوة حسب ابن إسحاق، التاريخ الإسلامي يعني، وكيف كانت في البداية الرؤيا الصادقة، أولى مراحل النبوة وأشكالها، ثم سماع الصوت، ثم نزول الملك وبدء الوحي. ونتابع في هذا القسم ما تبقى من هذا الموضوع حول كيف أصبح النبي محمد نبيا. نتوقف عند موضوع الرعب والشك بما ينزل على النبي محمد. يواصل ابن إسحاق روايته لما، وهو أول يعني أقدم مؤرخ وصل إلينا، يواصل ابن إسحاق روايته لما حدث بعد نزول النبي من غار حراء، فيقول تحت عنوان: رسول الله صلى الله عليه وسلم يقص على خديجة ما كان من أمر جبريل معه، يقص على لسان النبي: وانصرفت راجعا إلى أهلي حتى أتيت خديجة فجلست إلى فخذها، فقالت: يا أبا القاسم، أين كنت؟ فوالله لقد بعثت رسلي في طلبك حتى بلغوا مكة ورجعوا لي. ثم حدثتها بالذي رأيت، فقالت: أبشر يا ابن عم واثبت، فوالذي نفس خديجة بيده إني لأرجو أن تكون نبي هذه الأمة. وهو هذه الفقرة توحي بأن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن قد اطمأن بعد إلى ما رأى في المنام أو اليقظة من جبرائيل يعني، وأنه قد اعتراه نوع من الشك والريبة، ولم يعرف أنه قد أرسل. ثم يحكي ابن إسحاق الفصل التالي من الرواية، فيقول تحت عنوان: خديجة بين يدي ورقة تحدثه حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قامت فجمعت عليها ثيابها، ثم انطلقت إلى ورقة ابن نوفل ابن أسد ابن عبد العزى ابن قصي، وهو ابن عمها، وكان ورقة قد تنصر وقرأ الكتب وسمع من أهل التوراة والإنجيل، فأخبرته بما أخبرها به رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه رأى وسمع. فقال ورقة ابن نوفل: قدوس قدوس، والذي نفس ورقة بيده، لئن كنت صدقتني يا خديجة لقد جاء الناموس الأكبر الذي كان يأتي موسى، وإنه يعني النبي محمد، وإنه لنبي هذه الأمة، فقولي له فليثبت. فرجعت خديجة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
فأخبرته بقول ورقة ابن نوفل. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم جواره وانصرف، صنع كما كان يصنع، بدأ بالكعبة فطاف بها، فلقيه ورقة ابن نوفل وهو يطوف بالكعبة، فقال: يا ابن أخي، أخبرني بما رأيت وسمعت. فأخبره رسول الله، عفوا، معذرة. نعم. فقال له رسول الله، آه، معذرة، فأن نأتي إلى كلام ورقة ابن نوفل. فقال: يا ابن أخي، أخبرني بما رأيت وسمعت. فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له ورقة: والذي نفسي بيده إنك لنبي هذه الأمة، ولقد جاءك الناموس الأكبر الذي جاء موسى، ولتكذبنه ولتؤذينه ولتخرجنه ولتقاتلنه، ولئن أنا أدركت ذلك اليوم لأنصرن الله نصرا يعلمه. ثم أدنى رأسه منه فقبل يافوخه، ثم انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى منزله. هذه رواية يرويها ابن إسحاق، ويحدثنا القرآن عن حالة الشك التي أصابت النبي في البداية، واحتماله أن يكون المتحدث معه من الجن أو الشياطين، وأمر الله له بمراجعة أهل الكتاب وسؤالهم عن صحة نبوته. هذه الآية نقرأ: فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. يونس 94. ويضيف ابن إسحاق إلى هذه الرواية محاولة السيدة خديجة للتأكد من حقيقة ما يرى النبي، هل هو ملك أم شيطان، وقيامها بامتحان برهان الوحي. فيقول: وحدثني إسماعيل بن حكيم مولى الزبير وحدث عن خديجة رضي الله عنها أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أي نعم، أتستطيع أن تخبرني بصاحبك هذا الذي يأتيك إذا جاءك؟ قال: نعم. قالت: فإذا جاءك فأخبرني به. فجاءه جبرائيل عليه السلام كما كان يصنع، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لخديجة: يا خديجة، هذا جبرائيل قد جاءني. قالت: قم يا ابن عم فاجلس على فخذي اليسرى. قال: فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس عليها. قالت: هل تراه؟ قال: نعم. قالت: فتحول فاجلس على فخذي اليمنى. قالت: فتحول رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس على فخذها اليمنى. فقالت: هل تراه؟ قال: نعم. قالت: فتحول فاجلس في حجري. قالت: فتحول رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس في حجرها. قالت: هل تراه؟ قال: نعم. قال: فتحسرت وألقت خمارها، ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في حجرها. ثم قالت له: هل تراه؟ قال: لا. قالت: يا ابن عم، اثبت وابشر، فوالله لما هذا الشيطان. قال ابن إسحاق: وقد حدثت عبد الله بن حسن، هذا عبد الله كبير العلويين كان في وقته، عبد الله بن حسن بن الحسن أبو محمد بن عبد الله بن نفس الزكية كما يبدو. حدثت عبد الله بن حسن هذا الحديث، فقال: قد سمعت أمي فاطمة بنت حسين تحدث بهذا الحديث عن خديجة، إلا أني سمعتها تقول: يعني في فرق شوية،
أدخلت رسول الله صلى الله عليه وسلم بينها وبين درعها. فعند ذلك جبرائيل فذهب عند ذلك جبرائيل فقالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا لملك وما هو بشيطان. ومن الواضح أن الرواية الأولى عن إسماعيل بن حكيم مقطوعة ولا سند لها، وكذلك رواية فاطمة بنت الحسين عن جدة أبيها خديجة، إلا أن الروايتين قد تعضد إحداهما الأخرى، واحتمال شيوعها في الأوساط القريبة من أهل البيت. يعني الروايات لا أحد ينقل عن خديجة نفسها. وتتفق رواية البخاري مع رواية ابن إسحاق في حكاية عوارض الشك والصدمة والرعب التي أصابت النبي، حيث تقول رواية البخاري: فرجع رسول الله يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد فقال: زملوني زملوني، فزملوه يعني لفوه فزملوه حتى ذهب عنه الروع، فقال لخديجة: ما لي؟ فأخبرها الخبر، وأضاف: لقد خشيت على نفسي. فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. هاي رواية البخاري. وتتفق رواية البخاري مع ابن إسحاق في بقية القصة عن انطلاق خديجة بالنبي إلى ابن عمها المتنصر ورقة ابن نوفل، وطمأنته للنبي أنه يرى الناموس الذي نزله الله على موسى. وتختلف رواية البخاري عن ابن إسحاق في موضوع رؤية النبي للملك، وهو يقول له: يا محمد أنت رسول الله حقا. وتاريخ هذا المقطع أيضا في اختلاف، فبينما يقول ابن إسحاق إنه كان مباشرة بعد استيقاظ النبي من النوم، تقول رواية البخاري أنه تم في أثناء انقطاع الوحي بعد وفاة ورقة خلال السنوات الأولى. كما تختلف رواية ابن إسحاق في رؤية الملك على شكل رجل صاف قدميه على الأفق، وبين روايات أخرى تقول إن الملك كان يغطي المشرق والمغرب. وما يهمنا من هذه الروايات هو كيفية نزول الوحي على النبي عبر الملك في اليقظة بالصوت والصورة، أم في المنام على القلب كما تقول رواية ابن إسحاق، والتي تتفق مع القرآن الكريم. إن تحدث الروايات المختلفة عن حالة الشك التي أصابت النبي محمد في البداية تقودنا إلى استبعاد أن يكون النبي قد رأى جبرائيل بنفسه في البداية، وإلا لما كان يمكن أن يشك بنزول الوحي عليه، ولما كان بحاجة إلى سؤال ورقة بن نوفل ليؤكد له أنه نبي، وأن ما رآه هو الناموس الذي نزله الله على موسى، وهو ما يؤكد سماع النبي للصوت فقط، أو رؤية الملك في المنام وليس في اليقظة. وحسب ما نعرف من القرآن فإن أحد من الأنبياء لم يرتعب من سماع كلام الله أو رؤية الملائكة أو يشك بالوحي نازل إليه، ما عدا إبراهيم ولوط اللذين لم يعرفا الرسل الذين جاءوا لمعاقبة قوم لوط وأنكراهم في البداية لعدم تناولهم الطعام. فلماذا يرتعب النبي محمد من رؤية الملك أو سماع الصوت أو يشك بحقيقة ما يرى ويسمع، إلا أن يكون ذلك بطريقة خفية؟ ومما يؤكد أن الوحي في البداية لم يكن واضح المصدر أو بالصوت والصورة من الملك رواية عائشة التي تقول إن رسول الله كان يسمع من يسلم عليه ولا يرى إلا الشجرة والحجارة، وأن الوحي كان ينقطع عنه فيصاب بالإحباط والحزن الشديدين، بحيث كان يفكر في الانتحار
بإلقاء نفسه من فوق قمم الجبال، فكان يتبدى له جبرائيل ويقول له: يا محمد إنك رسول الله حقا، إنك رسول الله حقا، فيهدأ ويتراجع ثم يعاود الكرة مرة أخرى. ورد في طبقات ابن سعد وتاريخ الطبري وبلاغات البخاري بعد وفاة ورقة ابن نوفل أن الوحي كان يتقطع، فيصاب النبي بحالة إحباط وحزن شديدين، حتى أنه يفكر في الانتحار بإلقاء نفسه من فوق قمم الجبال، لكنه كلما كان يصل لقمة جبل ليلقي نفسه كان يتبدى له جبرائيل ويقول له: يا محمد إنك رسول الله حقا، فيهدأ ويتراجع، لكنه كان يكررها كلما انقطع الوحي. فقد أخرج ابن سعد من حديث ابن عباس بنحو هذا البلاغ الذي ذكره الزهري، وقوله: مكث أياما بعد مجيء الوحي لا يرى جبرائيل، فحزن حزنا شديدا حتى كاد يغدو إلى ثبير مرة، جبل هذا، إلى ثبير مرة وإلى حراء أخرى يريد أن يلقي نفسه، فبين هو كذلك عامدا لبعض تلك الجبال إذ سمع صوتا فوقف فزعا، ثم رفع رأسه فإذا جبرائيل على كرسي بين السماء والأرض متربعا يقول: يا محمد أنت رسول الله حقا وأنا جبرائيل. فانصرف وقد أقر الله عينه وانبسط جأشه، ثم تتابع الوحي. وأخرج الطبري من طريق النعمان ابن راشد عن ابن شهاب فذكر نحو حديث الباب وفيه: فقال لي: يا محمد أنت رسول الله حقا. قال: فلقد هممت أن أطرح نفسي من حالق جبل، أي من علوه، كما في كتاب البخاري كتاب التعبير باب أول ما بدأ به رسول الله من الوحي، وهو ما يتفق مع آيات قرآنية تخاطب النبي وتحاول أن تؤكد له أنه نبي وليس بمجنون، مثل: ما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون، القلم 2، وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين، وإنه لفي زبر الأولين، الشعراء 192 إلى 196. ولكن لا يمكن التأكد من خلال رواية البخاري عن ابن عباس وغيره من رؤية النبي للملك أثناء محاولته الانتحار وسماع صوته، وأنه كان يقول له: يا محمد أنت رسول الله حقا وأنا جبرائيل. نأتي إلى موضوع الصور المختلفة للوحي النازل إلى النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. تفصل الأحاديث في طريقة تحدث الملك مع النبي بإلقاء الوحي على القلب أو بصورة مباشرة، كما في حديث النبي للحارث بن هشام عندما سأله: يا رسول الله كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشد عليه فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، يعني بعد ما أفيق من تلك الحالة أنا وعيت ما قال. وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول، وهذا كما يقول أهل السنة متفق عليه، يعني البخاري ومسلم. البخاري في بدء الوحي جزء 1/6. وتصديقا لذلك تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيته ينزل عليه في اليوم الشاتي الشديد البرد فينفصم عنه، بعدين يروح، وإن جبينه ليتفصد عرقا. صحيح ابن حبان أيضا يذكر هذه الرواية. وتنقل عن النبي قوله: إن روح القدس نفث في روعي لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. أخرجه ابن حبان في صحيحه والحاكم في المستدرك
وصححه ووافقه الذهبي وابن ماجه في سننه من حديث عبد الله بن مسعود أنه هل كيفية كان يأتيني الوحي. وفي الرواية الشيعية عن زرارة عن أبي جعفر الباقر قال الأنبياء على 5 أنواع، منهم من يسمع الصوت مثل عفوا مرة أخرى معذرة. إذن فكان يقول الباقر الأنبياء على 5 أنواع، منهم من يسمع الصوت مثل صوت السلسلة فيعلم ما أنا به، ومنهم من ينبأ في منامه مثل يوسف وإبراهيم، ومنهم من يعاين، ومنهم من ينكت في قلبه ويوقر في أذنه. وعنه أيضا قال سألت أبا جعفر عن زرارة يعني قال سألت أبا جعفر عن قول الله عز وجل وكان رسولا نبيا مر فقال الباقر يعني النبي الذي يرى في منامه ويسمع الصوت ولا يعاين الملك، والرسول الذي يسمع الصوت ويرى في المنام ويعاين الملك. هذه الرواية موجودة في كتاب بصائر الدرجات لمحمد بن فروخ الصفار من القرن الثالث الهجري، الجزء السابع باب 6 حديث رقم 13، وأيضا جزء 8 باب 1 في الفرق بين الأنبياء والرسل والأئمة عليهم السلام ومعرفتهم وصفتهم حديث رقم 6. وفي رواية أخرى عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن جبرائيل كان يتمثل أحيانا للنبي بصورة إنسان ظاهر يراه الآخرون غير النبي أيضا يشوفوه ويخاطبه بالوحي، يتكلم معه، أي كما حدث مع النبيين إبراهيم ولوط عندما جاءوا الرسل إليهما في موضوع قوم لوط. قال عمر بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، يعني كأنه مرة واحدة ظهر هذا، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، قعد مقابله يعني، ووضع كفيه على فخذيه، على فخذ النبي يعني، وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدقه يأكد كلامه كأنه يعرف يعني. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أمارتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبرائيل أتاكم يعلمكم دينكم، رواه مسلم. ويقال أيضا أن الملك كان يتمثل بشخصية الصحابي دحية الكلبي، وهو صحابي كان يضرب به المثل في حسن الهيئة وجمال الصورة، وقد أسلم في العام الثالث للهجرة قبل معركة أحد، ويراه النبي والصحابة، كان يجي هذا الملك يتمثل بشخصية دحية ويراه النبي والصحابة، كما
عبد الله بن عمر عن أنس أن النبي كان يقول: يأتيني جبرائيل في صورة دحية. والمحدث الألباني صحح هذا الحديث في السلسلة الصحيحة رقم 104/3، أنه كان يتمثل. هاي كلها أحاديث بدنا نجيب الآن، بدنا نجيب يعني. وعن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان عندها فسلم علينا رجل ونحن في البيت، فقام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فزعا، وقمت في أثره فإذا بدحية الكلب. قال جبريل: أمرني أن إلى بني قريظة، وقال: قد وضعتم السلاح لكننا لم نضع، طلبنا المشركين حتى بلغنا حمراء الأسد، وذلك حين رجع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الخندق. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فزعا وقال لأصحابه: عزمت عليكم ألا تصلوا صلاة العصر حتى تأتوا بني قريظة. وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فمر بمجالس بينه وبين بني قريظة، فقال: هل مر بكم أحد؟ فقالوا: مر علينا دحية الكلب على بغلة شهباء تحته قطيفة ديباج. فقال: ذلك جبرائيل أرسل إلى بني قريظة ليزلزلهم ويقذف في قلوبهم الرعب. هذه الرواية راويها الحاكم النسابوري في المستدرك على الصحيحين، حديث رقم 4388، طبع دار المعرفة 1988، والمحدث الألباني في السلسلة الصحيحة رقم 119/4. وقالت عائشة: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم واضعا يده على معرفة فرس وهو يكلم رجلا. قلت: رأيتك واضعا يدك على معرفة فرس دحية الكلب وأنت تكلمه. قال: ورأيتيه؟ قالت: نعم. قال: ذاك جبرائيل عليه السلام وهو يقرئك السلام، كما يؤكد ذلك المحدث الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة رقم 105/3. وكما في رواية أم سلمة فيما نقله البخاري في باب علامات النبوة عن أبي عثمان، قال: أنبئت أن جبرائيل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعنده أم سلمة، فجعل يحدث، ثم قام فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأم سلمة: من هذا؟ أو كما قال، يعني عرفتيه أو لا؟ قالت: هذا دحية. قالت أم سلمة: أيم الله، ما حسبته إلا إياه، يعني هو دحية يعني، حتى سمعت خطبة نبي الله يخبر جبرائيل، أو كما قال. قال: فقلت لأبي عثمان: ممن سمعت هذا؟ هذا الراوي ينقل عن أبي عثمان يقول: ممن سمعت هذا؟ قال: من أسامة بن زيد، كما في البخاري جزء 4 صفحة 250. وما رواه البخاري أيضا في كتاب الإيمان باب سؤال جبرائيل النبي عن الإيمان والإسلام والإحسان، الرواية اللي قرأناها قبل قليل، عن أبي هريرة قال: كان النبي بارزا يوما للناس فأتاه جبرائيل فقال: ما الإيمان؟ إلى أن يقول ثم أدبر، فقال: ردوه، فلم يروا شيئا، فقال: هذا جبرائيل جاء يعلم الناس دينهم. البخاري جزء 1 صفحة 20. وهناك روايات أخرى تتحدث عن رؤية النبي للجن والشياطين واستماعه إلى أحاديثهم، كما يروي الإمام أحمد بن حنبل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن. قالوا: وإياك يا رسول الله؟ قال: وإياي، إلا أن الله أعانني عليه فأسلم، فلا يأمرني إلا بخير. أخرجه أحمد في رقم 3647 و3778
و3801 و4883 طبعة المكتب الإسلامي، وأخرجه مسلم جزء 8 على 139 عن ابن مسعود. وفي رواية أخرى للبخاري ومسلم أن الله تعالى مكن نبيه من إبليس حتى كاد أن يخنقه، وهم أن يربطه بسارية من سواري مسجد المدينة، كما يقول البخاري في جزء 3 على 62 بشرح ابن حجر، ومسلم جزء 2 على 72 وغيرهما. وقد روى البخاري عن أبي هريرة أنه رأى شيطانا يسرق من أموال الزكاة التي كلف بحفظها، فأراد أن يعتقله. أبو هريرة يعتقل الشيطان، فعلمه تعويذة وقال له: إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، حتى تختم الآية، فإنك لن يزال عليك من الله حافظ، ولا يقربنك شيطان حتى تصبح. ولكن لا يمكن الاعتماد تماما على رواية أبي هريرة الذي يعترف فيها نفس الرواية هذه أنه خالف أوامر النبي 3 مرات، والنبي قال احفظ هذه ال الأمانة، يعني هو ما حفظها، هذا كما رواه البخاري. ولكن كل هالأخبار اللي قرأناها لكم هي أخبار آحاد لا يمكن أن تفيدنا علما، وما ورد في القرآن عن نزول الملائكة لا يتحدث عن رؤية النبي ولا أحد من المسلمين للملائكة، حيث تقول إحدى الآيات: إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين، بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ب5000 من الملائكة مسومين. آل عمران 124 إلى 125. وفي سورة الأنفال: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. الأنفال 9 إلى 10. وأيضا: إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. الأنفال 12. وهذه الآيات إخبار من الله للنبي بنزول الملائكة، ولكن الطبري يروي عن ابن عباس عن رجل من بني غفار المشركين، وقت كان مشرك يعني، أنهم رأوا الملائكة في سحابة وسمعوا حمحمة الملائكة وسمعوا قائلا يقول: أقدم حيزوم، كما يقول الطبري في حديث رقم 7749. يعني أحاديث لا يمكن الاعتماد عليها كثيرا في الحقيقة. النتيجة أو الخلاصة أنه يمكن آه، أن نستخلص من كل ما سبق أن الوحي الذي كان ينزل على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان ينزل على قلبه دون أن يرى الملك، والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.